دخل مع الساعه كانه ما في ام اقفلها مش عارف نشيل فيها والله وانت خليها تهوي عايزه سلالم دي عايزه سلالم المفروض سلالم هجيبها ان شاء الله جابها عاش الله ينور عليكم بطل يا ابني بطل ما تخش من كيرف جوه تعالى كده خلي بالك بص الجزاز ده بص بيجي ازاي خلي بالك بص تعالى الشباك ده والع برضه اهو الشباك ده التالت على يمينك